اللعبة اللي جننت العالم وصارت ترند الموسم، لابوبو. اكيد كلكن صرتوا بتعرفوا مين لابوبو وشو عملت بالعالم هيدي الفترة. وبما انه لابوبو كسرت الدنيا هيدي الفترة وما ضل حدا بكل انحاء العالم ما راح واشتراها، وحتى القصة وصلت لعندي لحتى اعمل لهم اعياد ميلادهم على ثيم لابوبو. زبونتي طلبت 12 لابوبو بست الوان مختلفة، طلبتهم لعيد ميلادها لتحتفل فيهم هي واصحابها. مثل ما شفتوا بلشت اعمل الراس اللابوبو من الشوكليت، ومن بعدها حشيناهم بنوعين من الكيك، الفانيلا والشوكليت. وهلا صار وقت نشكل شعرات اللابوبو يلي بياخدوا كتير وقت، ولازم تكونوا كتير منتبهين على الطريقة يلي عم تعملوا فيها الشعر. هيدي المرحلة كلفتني تقريبا 5 ساعات كرمال خلص لها ال 12 كيك. وهلا صار وقت نحط الاسامي على كل كيك بكل الالوان. وبما انه كيكات اللابوبو حيكونوا هدايا لكل المعازيم، لهيك حطينا لها اياهم ببوكسات كتير.